الله أكبر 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 الله أكبر. الحمد لله الذي جعل منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، فيا لهم من كرام، وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم فيه مع أعمال أخر ذبح الأضحية بالإخلاص وصدق النية. وبين نبيه وصفيه صلى الله تعالى عليه وسلم وجوبها وفضائلها، ودون علماء أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فقد قال عليه الصلاة والسلام: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها، وإن الدم ليقع إلى الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال عليه الصلاة والسلام: من وجد سعة لأن يضحي فلم يضح فلا يحضر مصلانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما: الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى، هذا باب من الفضائل، وتعلموا من العلماء المسائل. الله أكبر الله أكبر لا إله
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الله أكبر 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 إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه أجمعين وارض اللهم عمن هو أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق رفيقه في الغار وأنيسه أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعن الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل الأواه الأواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعن كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعن إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعن السعيدين الشهيدين سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعن أمهما البتول الزهراء بضعة جسد النبي الكريم العزيزة الغراء سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعن عميه المكرمين المطهرين من الدنس والأرجاس سيدنا سيد الشهداء حمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما
وعن الستة الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة، وعن سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وأتباعهم وتابعيهم أجمعين إلى يوم الدين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين وشام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم اقتل الكفرة والمشركين واليهود والنصارى وعلماءهم وعملاءهم وزملاءهم وأعوانهم وأنصارا. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم خرب بنيانهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأعظم وأكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله